عسلامة. دونك اليوم باش نقراو كور لا ريغولاسيون دو لا بريسيون ارتيريال. هو سي ان كور تابع تيم نيوروفيزيولوجي اللي قرينا فيه لو تيسي نيرفو، لو ميساج نيرفو، réflexe myotatique, contraction musculaire, etc. خاطر la régulation de la pression artérielle راهي c'est un réflexe inné، معناها حركة لا إرادية هي تصير داخل الجسم وقت اللي فما تغير في البريسيون ارتيريال. يعني en cas d'hypertension ولا hypotension تصير حركة كاملة تصلح على l'hypertension ولا l'hypotension. ولا réflexe inné هذايا il fait intervenir les mêmes éléments تاع أي réflexe inné آخر اللي هما les récepteurs اللي يتأثروا بالstimulus, la voie sensitive, le centre nerveux, la voie motrice et les effecteurs. B. Situation problème. Donc là, on a un document يحكي على les variations de la pression artérielle chez un sujet normal عند عبد عادي. فما حاجة نحب نقولها كونه أول حاجة la valeur 12 هذه c'est la valeur maximale de la pression artérielle et la valeur 8 هذه c'est la valeur minimale de la pression artérielle. B. العبد العادي هذا ياكل يعمل اكزرسيس فيزيك يتعشى يتفرج على التلفزة يرقد يقوم اتسيتيرا اشاك فوا نلاحظوا كونه فما دي فارياسيون دو بريسيون ارتيريال بريف اي ليميتي. معناها الفارياسيون تاع البريسيون ارتيريال ما تقعدش ياسر يعني فيسع تصير ماهيش برولونجي معناها تقعد برشا اتسيتيرا. واشاك فوا نلاحظوا كونه اذا تبدل البريسيون ارتيريال لنا ولا لنا ديما ترجع للفالور نورمال يعني للفالور اللي كانت فيها قبل. هذا يوري كونه فما ان ميكانيزم ريغولاتور توت ان سيستيم يصلح البريسيون ارتيريال اشاك فوا كي تتبدل تطلع والا تهبط يعني عندنا هيبرتنسيون ولا هيبوتنسيون اشاك فوا يجي ان ميكانيزم يصلح البريسيون ارتيريال ويرجعها للفالور نورمال. فما عباد مرضى عندهم اون هيبرتنسيون ولا اون هيبوتنسيون على طول يعني ديما وقت تكون ليبوتنسيون ولا ليبرتنسيون برولونجي اتسيتيرا هذوما يجمو يكونوا دي سيمبتوم اعراض نتاع دي مالادي كارديوفاسكولير امراض قلبيه ولا امراض تابعه الاورده والشرايين اللي هما يجمو يكونوا لي برينسيبال كوز دو مورتاليتي يعني لطف عليكم يجمو يؤديو الى الموت. دونك نشوفوا شنو هي لا بريسيون ارتيريال وشنو هما لي بارامتر كي كونديسيون سا فارياسيون. لي بارامتر معناها هما حاجات يوريونا يندرى عندنا augmentation de pression artérielle c'est-à-dire hypertension ولا diminution de pression artérielle معناها hypotension. وشنو نشوفوا زاده شنو لي ميكانيزم ريغولاتور دو لا بريسيون ارتيريال، شنو الميكانيزم اللي يصلح ليبرتنسيون وشنو الميكانيزم اللي يصلح ليبوتنسيون وشنو هما لي برينسيبال مالادي كارديوفاسكولير اي كومون لي بريفينير. كي نقولوا مالادي كارديوفاسكولير معناها دي مالادي كاردياك عندهم علاقه بالكور القلب ودي مالادي فاسكولير عندهم علاقه بالاورده والشرايين. نبداو اول حاجه لا بريسيون ارتيريال. définition la pression artérielle ولا نقولوا زاده tension artérielle et la pression exercée par le sang sur la paroi des artères. اول حاجه لي زارتير هما الشرايين ولينا نحكيو على الشرايين اللي عندهم علاقه بالقلب. احنا نعرفوا ان الدم كي يتعدى في الشرايين باش يسلط قوه ضغط هكا ولا قوه الضغط هيك هي لا بريسيون ارتيريال. دونك الدم يسلط قوه ضغط على الشرايين هذيك تتسمى لا بريسيون ارتيريال اللي هي بريسيون exercée par le sang sur la paroi des artères. نتعديو توكي ميزور دو لا بريسيون. نعرفوا احنا انه القلب يعمل كونتراكسيون وريلاشمون معناها عضله القلب تعمل تقلص وتعمل ارتخاء. وقت اللي القلب يعمل كونتراكسيون لنا يعني عضله القلب باش تتقلص لا بريسيون ارتيريال توصل لون فالور ماكسيمال حكينا عليها بكري اللي هي انتر 12 و 13 وتتسمى سيستوليك. وقت اللي القلب يعمل ريلاشمون جينيرال لا بريسيون ارتيريال توصل لون فالور مينيمال اللي هي الفالور نورمال نتاعها المينيمال هذه 8 واللي هي تتسمى بريسيون مينيمال ولا دياستوليك. on passe donc فما قلنا دي بارامتر كونديسيونون لا بريسيون ارتيريال معناها فما دي بارامتر يقولونا يندرى فما augmentation de pression artérielle ولا diminution. اول بارامتر هي لاكتيفيتي كاردياك او بيان اون دي زاده لا فريكونس كاردياك يعني القلب كيفاه يخدم دقات القلب يعني فما تسارع ولا انخفاض في دقات القلب. اكزومبل بسيط ياسر مثلا عبد تريسي ولا عبد يدير اني فور فيزيك دونك لنا باش نلاحظوا انه دقات القلب نتاعو باش تزيد تتسارع دونك لا بريسيون ارتيريال با اوغمونتي. عبد مثلا داير باش نلاحظوا انه لاكتيفيتي كاردياك نتاع القلب باش تنقص دونك لنا لا بريسيون ارتيريال va diminuer. donc اول paramètre هي l'activité cardiaque. On a dit si le rythme cardiaque augmente la pression artérielle augmente et inversement معناها اذا الريتم كاردياك ينقص la pression artérielle تنقص. دوزيام بارامتر فما حاجه ثانيه نجمو نعرفوا بها كونه لا بريسيون ارتيريال تزيد ولا تنقص c'est-à-dire عندنا hypertension ولا hypotension اللي هي la volémie ou bien on dit le volume sanguin
يعني كمية الدم اللي باش تتعدى في الشرايين في les artères. Si le volume sanguin augmente, la pression artérielle augmente et inversement. باهي la même chose معناها إذا عندنا برشا فوليمي c'est-à-dire برشا دم باش يتعدى في les artères donc عندنا hypertension نجمو نقولو معناها augmentation de la pression artérielle. إذا عندنا شوية دم باش يتعدى في الشرايين donc معناها مش كمية كبيرة على الآخر donc عندنا une diminution de pression artérielle. D'accord. باهي remarque. Le débit cardiaque, volume du sang éjecté à chaque systole fois fréquence cardiaque. En fait, شنو هذايا؟ ديك les deux paramètres هذوما فما une relation بيناتهم اللي هي تسمى le débit cardiaque. هو le volume du sang éjecté à chaque systole fois la fréquence cardiaque. ناخذ exemple باش نفهمو بيه. عندنا la fréquence cardiaque هي 75 battements par minute. في الدقيقة عندنا 75 دقة. والفوليمي ولا le volume sanguin هي 10 ملل. Donc le débit cardiaque اش يطلع 75 fois 10 تطلع لنا 750 ملل par minute. D'accord. باهي عندنا بارامتر اخر نجمو نعرفو بيه يمرا عندنا augmentation de pression artérielle ولا diminution اللي هي تسمى la vasomotricité. La vasomotricité هذه حاجة لازم نعرفوها اللي هي la variation de diamètre des artères. طريق الشريان عنده قطر يوسع ويضيق يعني يكبر ويصغر. باهي الفازوموتريسيتي فيها دو فينومين فيها لا فازوديلاتاسيون والفازوديلاتاسيون لاحظوا كامل كلمة ديلاتاسيون يعني يتمدد حاجة تتمدد والفازو كونستريكسيون الفازو كونستريكسيون معناها حاجة تتقلص لأننا نحكيو على ديما لاختير يعني لاختير يكبر ولا يصغر. vasodilatation on a dit que هي l'augmentation du diamètre des artères والvasoconstriction هي la diminution du diamètre des artères. ناخذوا لنا عندنا un artère normal par exemple عندنا un artère normal احنا ديما نثبتوا في الاحمر اللي هو معناها احنا نركزوا على الديامتر دو l'artère. d'accord. donc لنا vasoconstriction قلنا هي la diminution du diamètre des artères يعني باش تقلص قطر الشريان باش يتقلص. دونك هنا نلاحظوا باغابوغ على النورمال نقص. الفازوديلاتاسيون جاي من كلمه ديلاتي معناها باش نلاحظوا كونه ديامتر دارتير القطر نتاع لارتير باش يكبر باغابوغ على النورمال. وي سي فري كبر. بتوكي اونكا عندنا فازوديلاتاسيون اونكا عندنا فازوديلاتاسيون كي يبدا عندنا فازوديلاتاسيون فما ديمينيسيون دو لا بريسيون ارتيريال وهذه حتى باللوجيك نجمو نفهموها. تو احنا عندنا ديامتر باش يوسع وعلى فكره كي يبدا فما فازوديلاتاسيون الدم اللي باش يتعدى راهو باش يكون خفيف معناها مش برشا دم. دونك لنا الدم باش يتعدى بكل سلاسه بكل سهوله يتعدى في راحته. دونك il ne va pas exercer une pression ولا حتى كي il va exercer une pression bien sûr هو ديما موجوده نقصد ماهوش باش il va exercer معناها ماهيش pression importante. d'accord باش على راحته. d'accord هيك علاش عندنا diminution de pression artérielle. تو اذا يضيق الديامتر نتاع الارتير معناها l'artère يصغر باش تصير فازوكونستريكسيون لنا الدم كي باش يتعدى اولا لنا الفوليمي باش تكون كبيره راهي كميه الدم باش تتعدى في لي زارتير وقت الفازوكونستريكسيون باش تكون كبيره وديما وقت الفازوديلاتاسيون باش تكون ماهيش كبيره كميه الدم. حاصل في الفازوكونستريكسيون قلناش تعدى كميه كبيره من الدم دونك هذيا وعلما انه القطر ضيق دونك الدم كي باش يتعدى لو سكيل فاجاير في لي زارتير باش تصير اوغمونطاسيون دو بريسيون ارتيريال الدم باش يسلط قوه ضغط على كل لي زارتير هاكوما هيك علاش فما اوغمونطاسيون دو بريسيون ارتيريال. d'accord on passe. باهي عندنا توكيه حاجات باش نقولهم في صفيصه لا محاله اني قلتهم هما اللي ياثروا معناها هذوما دي زيكزامبل راهو ياثروا على البريسيون ارتيريال كيما لي فور فيزيك لو ستريس هذوما يعملوا هيبرتونسيون سادير لا بريسيون ارتيريال elle tend à augmenter وفما حاجات يعملوا انه هيبوتونسيون كيما ليموراجي سادير النزيف يخليو البريسيون ارتيريال معناها ديمينيو. اما ديما كي يبدا فما هيبرتونسيون ولا هيبوتونسيون la pression artérielle ديما elle retourne معناها sa valeur normale. donc هذا يوري كونه فما un mécanisme régulateur un mécanisme يصلح ديما l'hypertension ولا l'hypotension. و البريسيون ارتيريال تنجم راهي تتاثر باللاج بالسكس بالسومي بالليتا فيزيك وزاده بالكونسوماسيون ديكسيتون مثلا مش كيما عبد دروغي ولا عبد الكيف etc كيما عبد نورمال. d'accord. l'importance de la pression هذه c'est une petite information نجمو نعرفوها. Quand la pression artérielle pousse le sang vers les tissus et assure les échanges vitaux entre le sang et les cellules. نعرفوا إنه les cellules du corps لازمها تتغذى تاخذ les nutriments من الدم من الصن. donc شكون اللي يدفع الصن vers les cellules هي la pression artérielle. donc on constate que la pression artérielle est une constante biologique qui doit être contrôlée. لازمها تبدا contrôlée خاطر العبد نورمال عنده un mécanisme régulateur ديما يخلي la pression artérielle à un état normal.
En effet, il y a deux mécanismes régulateurs. فما un mécanisme nerveux وفما un mécanisme hormonal. هما زوز nerveux et hormonal. أما في l'hypertension يحضر كان الميكانيزم nerveux كهو، معناها فما كان un mécanisme nerveux يصلح l'hypertension، وفي l'hypotension فما deux mécanismes، واحد nerveux وواحد hormonal، ولا نقولوا زادا humoral. hormonal معناها يفي intervenir les hormones. به قلنا كونه la régulation de la pression artérielle هي راهي un réflexe inné qui nécessite les éléments suivants. Donc les éléments شنو لازموا des récepteurs في الكور هذا يتسموا les barorécepteurs اللي هما le sinus carotidien هذايا et la crosse aortique هذايا. لازم une voie sensitive اللي هما nerf de Hennig nerf de Sillon. لازم des centres nerveux اللي هما centre nerveux bulbaire sensitif يتسمى centre sensitif bulbaire et le centre médulaire en fait هذه يسموها l'épinière. وفما la voie motrice اللي هما nerf 10 ولا نقولوا nerf parasympathique ولا nerf pneumogastrique ولا nerf vague. عنده 4 تسميات. وفما اللي بالموف هذوما زاد سيت اون فوا موتريس اخرى اللي هما نسميو دي نير اورتوسيمباتيك ولا دي نير سيمباتيك. عندنا كاردياك ارتيريولير ونير سبلونتيك. باهي فما لي زيفيكتور ما ننساوهمش في اي ريفلكس اني اللي هما الكور في الكور هذايا هما الكور لي زارتير اي ميدولو سورونال. ميدولو سورونال اللي هي الفاس سكرتي اون هرمون تسمى l'adrénaline.